السلام عليكم. اليوم حبيت نعرفكم بالسد نتاع تاب اللوط. هذا السد الرائع يعني اللي تم إنجازه في تدشينه يعني في سنة 2019، واللي الأشغال بدأت فيه في 2012 من طرف الشركة الفرنسية رازل باك، التي هي مخصصة يعني شركة عالمية في ميدان تشييد السدود. وحبيت نخصص سلسلة من الفيديوهات على السدود الكبيرة في الجزائر، ونوضح زوج نقاط في مسافة السدود. النقطة الأولى هي قضية الطبيعة والخلابة التي تتكون يعني في يعني حول السدود هذه، حيث أنه تخلق ميكرو كليما، يعني جو نتاع اميديتي نتاع رطوبة، يخلق يعني مناظر رائعة. والجانب الثاني اللي حبيت نوضحه في هذه الفيديوهات هو قضية يعني المقاييس التقنية والمعلومات التقنية حول هذه السدود، حيث أنه السد هذا السد تاب اللوط يقع في بالقرب من بلدية تاكسانا بولاية جيجل، على بعد 7 كيلومترات على بلدية تاكسانا. اللي يحب يروح يزوره ولا يروح لبلدية تاكسانا، والانطلاق من ثم باش يروح للسد هذا. وكذلك السد هذا السعة الاستيعابية نتاعو هي حوالي 300 مليون متر مكعب سنويا، واللي بلغت نسبة العام اللي فات بلغت نسبة الامتلاء نتاعو إلى حوالي 80% من نسبة القصوى نتاعو. إذن هذا هو سد تاب اللوط اللي يعبره زوج جسور. الجسر الأول هو طريق وطني يربط مدينة جيجل بمدينة العلمة، والجسر الثاني هو ينتمي إلى طريق السيار اللي راه قيد الإنشاء، واللي يربط مدينة جيجل بمدينة سطيف على مستوى بلدية العلمة. إذن هذا هو الجسرين اللي يجزو، وهذا الزوج جسر اللي راه يعني شفناها فوق الجسر يعبر السد نتاع تاب اللوط، تعطي جمالية منقطعة النظير وتعطي الفخامة للمنظر هذا، قل نظيره. وكذلك أمر آخر نريد توضيحه، هذا السد يمول 3 ولايات، اللي هي ولاية جيجل، ولاية ميلا، وكذلك ولاية سطيف، اللي فيها حوالي يعني تمول ب20,000 هكتار نتاع أراضي فلاحية في ولاية سطيف، وكذلك تمول 7 بلديات في الجيجل و6 بلديات في ولاية ميلا. إذا هذه هي يعني المعلومات التقنية حول هذا السد الكبير، اللي نعاود نأكد أن السعة ديالو هي 300 مليون متر مكعب سنويا. وكذلك نزيد نوضح معلومة أخرى، هو أن هذا السد يقع على واد جنجن اللي يعبر بولاية جيجل، واللي يصب على مستوى ميناء جنجن. إذن هذه هي معلومات اللي نعرفها على السد هذا الرائع. وعلى بالنا عندما تكتمل الجسر نتاع طريق السيار جنجن ميناء جنجن العلمة، سوف يعطي جمال رائع، وسوف يمكن يعني زيارته عبر طريق السيار والتمتع بهذه المناظر. نخليكم تكملوا الفيديو هذا، والسلام عليكم.